ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل الكيكه. لو انتي ما عندكيش سكر ابيض هقولك تعمليها بسكر التوميل ازاي. بمعلقتين نشا بس هيخليها معاكي بيضه وزي الفل، والسكر التوميل مش هيأثر معاكي في اي حاجه. هنا معايا 3 بيضات بدرجه حراره الغرفه، لازم يكون بدرجه حراره الغرفه. ومعايا المقادير، المج بتاعك بتاع الشاي او كوبايه الميه، اي حاجه منهم دي تبقى ماشيه معاكي ايه في كل المقادير اللي انت هتعمليها. هنا معايا 3 بيضات بدرجة حرارة الغرفة، لازم يكونوا بدرجة حرارة الغرفة، هتفرق معاكي كتير. ومعايا كوب ونص سكر، السكر ده مظبوط حلو قوي. لو انت عايزة تزودي بقى براحتك. وهضربهم بالمضرب او عندك مضرب كهرباء زي ما تحبي، في الخلاط عادي برضو. وهنا بقى ايه، حطيت عليهم كيسين من الفانيليا، يبقى كوب ونص سكر وثلاث بيضات واتنين فانيليا وكوبايه الا ربع من الزيت، بس لازم يكون زيت نظيف او سمنه زي ما تحب. ونفس المقدار بتاعنا لبن، كوبايه من اللبن. وهضربهم كويس جدا مع بعض. يبقى الاول هتضربي السكر مع البيض والفانيليا، اضربهم حلو لغايه ما يبقوا معاكي لونهم كريمي زي ما انت شفتي كده. هنا كنت بقول لك الكوبايه دي نفس المعيار، اللبن والسكر وكله، والدقيق برضو هيبقى كوبايتين ونص. هنا معايا كيس كيك شيف. هنا الدقيق كنت نخلته وحطيت عليه كيس كيك شيف، وحطيت معايا السر بقى بتاع الكيكه تطلع معاكي بيضه وحلوه، عشان السكر التوميل بيبقى غامق. هحط معلقتين كبار هرميين من النشا. هنزل بدقيق واحده واحده، ولازم تقلبي في اتجاه واحد. الكيكه بالذات لازم تقلبيها في اتجاه واحد عشان تطلع معاكي حلوه. قلبي كويس وبحيث ان انت تطلعي الدقيق من تحت لو في دقيق ولا حاجه. هنا خلاص كنت خلصتها، وبقول لك بصي مفيش دقيق ولا اي حاجه. هنا معايا صينيه جرانيت مقاس 24 او صينيه المونيا، اي حاجه متوفره عندك. هبدا ادهنها كده دهنه زيت. عايزه تبطنها بالدقيق براحتك، بس انا ببطنها بالزيت وبشتغل فيها على طول. يعني الصواني الجرانيت حلوه غير الالمونيا، يعني ممكن تلزق. وبعد كده هنزل بالخليط بتاعي، واكون مسخنه الفرن من قبل ما اشتغل في الكيك. مشغله الفرن على درجه حراره 180، هحطها في الشبكه في النص. وهخلي النار عاليه، وبعد 10 دقايق او 5 دقايق هخلي النار وسط وما افتحش عليها لغايه ما اطلعها من الفرن. هنا بقى لو عندك خله، او هنا عندي بتاعه شيلمو، لازم اطلع منها الفراغات. هتدلك روحها جايه كده تمشيها لغايه ما الفراغات كلها تطلع منها، وترزعيها برضو رزعتين كده. هنا بقى خلاص الكيكه بعد ما طلعت من الفرن، بصوا مش قادره اوصف لكم كانت حلوه قد ايه، هشه جدا جدا. والسكر طبعا التوميل بيبقى غامق شويه. النشا بيخليه ابيض، والنشا بيخلي الكيكه معاكي هشه. عايزه تحطي معلقه خل براحتك. اهي بصوا، حلوه جدا، طريه وهشه وبيضه، قلبها ابيض. الفيديو على فكره ظالمها، هي بيضه جدا، بس هي التصوير ظالمها شويه. يا رب الفيديو بقى يكون عجبكم، ويلا اشوفكم في فيديو جديد. باي باي.